بالنسبة للنساء، كنت نقول بالنسبة للنساء باختصار شديد جدا. دروك انا هذه قبل ما ندير l'ANSEJ ب 3 mois كنت مستشار، كنت خدام في الاولى، خدمت في الحبس، ادارة السجون، كنت un conseiller. من بعد وليت مستشار حاكم قطاع lycée و CEM و trois collèges، ثلاثة تاع les écoles، un conseiller، مستشار توجيه مدرسي. هيا درت باللي دخلت في اعلانات الزواج، كنت انا باين نتزوج. تعرفت على وحده قالت لي نزوج لك بنتي عباسيه. تزوجت معاها، بعد كيما نقولوا بقات تخدعني، وانا راجل، انا شوف، انا المراة عمرها ولا نخليها تخدعني. زواج تقليدي، قالت لي راني قابله منها، بعد خدعتني، كشفتها، عيطوا لي افتح قلبك. تانيك خدعتك. هذه الاولى، المراة كاع الاولى اللي تزوجت معاها خدعتني. est-ce que كيما قال الجوكر مهبوله ولا ماشي مهبوله؟ لا، هذه الاولى وعليها تزوجت المراة الزوجة بلا ما نطلق الاولى. انا الاولى تزوجت عبد العباس. اه، تاع سيجر مهبوله ولا ماشي مهبوله؟ السوقر. سوقر. المراة الزوجه، واحد اسمح لي شي دقيقه. جاوبني غير فيها. الصحة هي تاع سوقر فيها مرض الاعصاب كيما نقولوا تاع العقل. هي هاد المراة هي هاد المراة اللي تزوجها كيما نقولوا حنا، باش زعما ما نهضرنيش، نكون واقعي، راك فاهم، راك معايا يا خويا؟ نبداو. الانسان واقعي، نحكي لك بالضبط. عاودها لي. بالضبط. صح، جوكر قال لك، جوكر قال لك ما كان له تهضر لي على ال deuxième، المراة اللي ديت لها دراهم وهربت لك في la gare. دوك نهضر عليها غاية. كاين من هذه؟ هادو كاين، غادي نعطيك بالتفصيل الممل، صبر لي دقيقة نعطيك بالتفصيل الممل. والله ما حب يحبس، راح يهبلك اليوم. oui جوكر روح دالها المهر، قلت المهر انا واقل، دالها المهر وهربت له في la gare. هذه هي، ça y est، OK، بارك الله فيك على المعلومة. سمحونا خاوتي، على بالي من داك نقطعوا. نحكي لك بالتفصيل الممل. اتفضل. باختصار شديد، الاولى نختصر لك حدي très résumé. كنت باغي نتزوج اي مراة، انا انسان جاي ما نتقلش، كيما نقولوا نبغي مراة بسيطة عادي. السلام عليكم. تاع بالعباس، وحده قالت لي نزوج لك بنتي، هي خياطة، هما عائلة vrai ناس ملاح، وهذيك الشيره كانت صغيرة عندها 16 17، راك فاهم. انا بغيت نتزوج ونهني راسي، هما كاع عائلة ملاح. اي بعد من تزوج معاها ولات تخدعني، من ولات تخدعني، وانا انسان شي كيما ديبو تاع لب من بكري، عندي الذكاء تاعي فائق، ما نزكيش روحي، عندي قدره كبيرة في الذكاء. ايا كشفتها، من كشفتها عيطوا لي حصة افتح قلبك، طلعت الارجي باب الزوار، سجلت الحصة، من موراها تراجعت وهي كشفتني. على تلفزيونية هذه، حصة تلفزيونية هذه افتح قلبك؟ حصة تاع افتح قلبك اللي يديروها في تونس، سجلتها في باب الزوار، وقالوا لي من على اسبوع تروح لتونس. انيليت علاش كانوا مطارديني من الدار، علاش تاع بالعباس هذه طردوني من الدار، فهمتي كاع هكا وكما تقراتي ونجحت. المختصر المفيد، من هذه تاع بالعباس كشفتها وكل شيء، رفعت عليا قضية تاع في المحكمة تاع pénal هكا، وخرجت بشهرين موقوف النفاذ. ال juge قال لي بلي ما ندخلكش الحبس، قال لي علاش هذيك خدعاتك، هي كانت تقول لهم خطيبي وانا زعما زوجوها. عطاوني شهرين موقوف النفاذ، سلكت مع تاع بالعباس المحامي تاعها ناس ملاح، l'affaire est classée. درت اعلام بلي راني باغي نطلق تاع بالعباس وخاصني مراة. واحدة من سوقر قالت لي عجبتني وجهك جامد، قالت لي عجبتني بين نتزوج معاك. روحت لسوقر. واش قالت لك عجبتني وجهك جاي مدور؟ واش قالت لك من قالت لي هي رسلت لك، قالت لي وجهك جاي مدور عجبني، قالت لي نبغيك، قالت لي نشتيك، الشاويه تعرف يقولوا نشتيك. وجههم طويل ثاني كان شابين. قالت لي نشتيك، راك تعرف الشاويه، قالت لي نشتيك. ايا واش هذا الحزب النمري، واش حليت؟ climatiseur. الله، كمل كمل كمل. صح اسمح لي. اي صح، قالت لي بلي روح لي سوقر باش نختصر لك ما نغمكش. قالت لي روح لي سوقر. من روحت للسوقر، هي هذيك الشيره فيها عندها مرض كيما نقولوا يميل العقل، هي. هكا ما كانش الحس ولا كاين؟ لا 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 لا، ما كانش. هيا الصحة. دروك هذه تاع السوقر، ما هاد المرأة الزوجة ما على باليش باللي هاد المرأة الزوجة ما على باليش باللي فيها مرض الأعصاب. الله يشفي. والعائلة تاعها يعرفوا باللي هاد بنتهم باللي عندها مرض في العقل، راك معايا؟ هي كون ما تشربش الدواء ما تكونش انسانه سويه، كيما نقولوا حنا تستوعب. ما قالولكش؟ عندها مرض، عندها مرض. ما قالولكش في الاول؟ ما قالوليش مريضه، ودوك تيارتي حقروني الكلاب، حاشاك خويا. على طبعتوها. برك هما عارفين باللي هذه بنتهم، عارفين باللي هذه بنتهم مريضه تقريبا، عند المرض تاعها يروح المرض العقل تاع العقل، فيه مرض عصابي، تنجم تقول تقريبا مرض ذهني. هي ماشي مريضه، انا عشت معاها، طيب لي تعرف طيب، عندها القدرة الاستيعاب. كيما نقولوا تجيها la crise نهار اللي كنا راقدين. باش نكون واقعي معاك، نهضر لك كيما نقولوا من رجل الى رجل، نهار اللي كنت راقد كيما هاك، حليت عيني، هي شتها هنا في الناموسيه، شتها، حليت عيني شتها تشوف فيا. L'exorciste راه. ناديتها باسمها، قلت لها زعما فلانه مالكي، فلانه كيما هكا، ما هضرت ما والو. ساتاناس. قعدت درت لها كيما هكا، توشيتها، قلت لها فلانه ما واني راقد كيما هاك من نط، ما بغاتش كاع تهضر والو. دورت راسي كيما هاك، دورت راسي كيما هاك، عاود دورت راسي، ابتسمت. ما عييت نهضر معاها، ما بغاتش تحكي معايا. هيا خلعت ورقدت. ماشي منام هذا؟ قلت انا بالك. ماشي منام. والله العظيم لا حقيقه، راني نقول لك والله العظيم لا حقيقه، ما بغاتش تحكي معايا. الغدوه نوض، قلت لها فلانه ماكي، قالت لي باللي لا، قالت لي باللي لا، قالت لي des fois انا جوني المؤمنين. قعدت نقول شو ولا هذه المؤمنين؟ المؤمنين. راك معايا؟ والله العظيم. ماشي راني معاك، نحس روحي راني لتم في ال chambre. روح كمل. والله العظيم. رغم ذلك قالت لي باللي كان واحد يرقينا ما يرقينا منا. رغم ذلك قعدت معاها. هي كيما نقولوا حنا مها غبنتني متيارت، مها غبنتني متيارت ومنا، وكنت نجيب لها ماكله واجدة وماكله طايبه وماكله خضراء، وانا ما عنديش نجيب 900 في الشهر، c'est-à-dire كنت موكلها مليح. هيا وهي ما عجبهاش الحس، مع الدعوة ما عجبتهاش. قالت لي فاميتك ما يجوش منا، خاصني داري وحدي، انت راك كراي شري لي. ومن بعد قالت لي ديني السوقر. نهار اللي ديتها السوقر قالت لي وانت بعد وليت وهران، قالت لي وانت تبغي نطلقوا في المحكمة تاع وهران ولا السوقر؟ ولا تبلت 3 سيمانات ما تعيطليش، وانا متهول معاها وكاري، خطره تقول راني في الصحراء، خطره تقول لي راني منا. شابه نقول لك. والهالي تزوجت معاها هربت لي من الطاكسي. دروك انا من تزوجت عبد العباس، نهار اللي تزوجت مع تاع بالعباس وطلقت، الناس قالوا لي ما نزيد، فاميتي قالوا لي ما نزيدوش نروحوا معاك باش تتزوج. قالوا لي حشمتنا مع تاع بالعباس، وتاع بالعباس خدعتني، وانا مرا مين تخدعني نكشفها، لا بغا ندخل الحبس، راك معايا؟ لا بغا ندخل الحبس. المهم القاصي وداني سمع بيها وصاي تاع بالعباس طاح classé. بنمري، واش كنت تخدم انت في هاد كاع هاد الزواجات هادو منا؟ واش كنت خدام؟ انا كنت ندي 900 الف، كنت خدام في الحبس، كنت خدام في الادارة تاع الحبس. ومن مستشار توجيه مهني، un conseiller d'orientation professionnelle في الحبس. من الحبس خدمت في ال lycée مستشار توجيه مدرسي، ومور ال lycée كنت خدام chef service تاع بيرميات في وهران، رئيس مصلحة رخصه السياقه، وكنت ندي 900 الف. حنا كنا la DAS، ما تعرف la DAS؟ كاين l'ANEM وكاين la DAS. كنت نخدم chef service بيرميات في وهران ب 900 الف. حبست عليها، خدمت في الباسبورات، ومن الباسبورات خدمت هذه هي. بالنمري، انا حنخرجوا من هاد الحكايه. وصراوني معاها مشاكل وهربت لي. يا ودي على بالي. وسمحت. مسكونة مسكونة مسكونة. بالنمري، انا حندخلوا في واحد الحكايه. اصبر، جوكر وين؟ جوكر عيط له. يحبهم ولا ما يحبهمش؟ يحبهم ولا ما يحبهمش؟ يحبهم صح. قالك جوكر، واش عندك مع القبائل؟ علاه تحبهم بزاف، تضل تهضر عليهم؟ وإما زيد. La Kabylie تحياتنا. ونجاوبك على نبغي إيمازيغن. دروك القبايل ما يشبهوش العرب. هذه والقبايل ما يشبهوش. شكرا. القبايل ما يشبهوش العرب، هذه الحاجة الاولى اللي تعجبني. علاش كيما نقولوا حنا دروك القبايل c'est une race، وهذيك الراسه قلت انا نجربها بيني وبين نفسي، قلت نجرب الامازيغ ما يشبهش العربي، الامازيغي شوية كيما نقولوا حنا متفتح ouvert على العربي، هذا هو الفرق. الامازيغي عنده الامل، عنده l'espoir بزاف، يبغي يخدم، فرحان، مشي كاره. تاقلمت معاه بزاف. كيما نقولوا الامازيغي ماشي من الراسه تاعي، انا عربي، والامازيغي تلاقيته ouvert متفتح، يبغي يخدم، يبغي يحوس، يبغي يدور، عنده قدرات، عنده الامل والقدرات. والعربي ما يبغيش يخدم، ما يبغيش يعيش. العربي كيف كاين ناس ملاح، بصح هي كيما نقولوا تقريبا كيف كيف، بصح الامازيغ عجبتني، عندهم عقلية كيما تاع l'Europe، ناجحين الامازيغ، ناجحين على العرب. هذه انا تصريح مني انا direct، وانا نبغي الانسان الناجح، الانسان الفاشل ما بغيش، فاهم؟ بالنمري عندي واحدة ويدير في les records، قال لي الحس بزاف، تقدر تريقلي لي هذا الحس هذا ومن جاي؟ هي هي هما اللي الحس، راني ريقليتك c'est bon. هما الامازيغ، انا الانسان تبع الناس الناجحين، والامازيغيين مهتمين بالتجارة وبغض النظر عن المال. كما نقولوا حنا الامازيغ راسها واحدة اخرى ومتفتحين على العرب، ما جايينش كيفنا. بالنسبة لي انا في الذات تاعي وفي العقل تاعي وفي التفكير تاعي، هما c'est une autre race، بصح متفتحين على العرب، هذه اللي نعرفها. متفتحين. يقول لك بالنمري، حاب يقول لك بلي الفرق بين الامازيغي والاخر، العرب حسادين، عندهم واحد المرض واعر، هذه هي. والامازيغيين كيما اوروبا، عندي الامازيغ كيما اوروبا، ناس متفتحين متحضرين في راسهم شوية على العرب. العرب اسمح لي. هذا الراي تاع بالنمري بقى عنده، واش راه يحكي؟ ونبغي تيزي وزو، على بالك نبغي القبائل الحر، نبغي تيزي وزو، نبغي بجاية، نبغي. بالنمري احكي لي اول امراة الفيليبي اللي عايشه في فيليبين ولا اللي عايشه في la Thaïlande؟ لا، الزوجة تاع تايلاند الاولى تاع الفلبين هي كريستينا. واه اصبر، قال لك ما نخرجوش من الجزائر. دقيقة. Est-ce que صح. شوف انا نعطيك la question هادي تاع جوكر، تحب فوتها. انا خاطيني هاد les questions هادي، بصح نعطيها لك. قال لك جوكر، est-ce que صح كان عندك ورث وكلاتهولك العائلة؟ لا كان عندي ورث. فوتها دبر راسك، ماشي. لا جاو رجيكي، الله يعلي مقامه والله يعلي مقامك ياسر. كان عندي ورث ورثته، بصح كمته في مده 40 يوم. دروك انا الاب تاعي كان يخدم، والله العظيم الاب تاعي كيما نقولوا كان يخدم، وحنا كيما نقولوا حنا ثلاثة شاشره وزوج شيرات. وكان يخدم، وانا انسان ما جايش بخيل، انا عكس البخل تماما. الاب كان يخدم ويدس، يخدم ويدس مده تاع 30 سنة، والله يرحمه من مات. هذه هي الحكاية تاع يخدم ويدس، لي المقولة تاعك، هذه هي الحكاية مرة. حكمتك انا. دروك كمل. الاب تاعي انا ما عشت معاه، كيما نقولوا الاب تاعي مع الام تاعي من طلقوا، رحمه وسع عليه. الاب تاعي والام تاعي من طلقوا، هو من وقع الخلاف بيناتهم انا كنت في كرش الام، كنت كاع ما زدتش. Mais بغاو يطلقوا، حنا عندنا في القانون يقول لك حتى تقفل عام باش تطلق، حتى البز يزيد. انا غير زدت، هما داروا طلاق، كانوا رافعين قضية تاع طلاق، ممنوع تطلق. سما منذ البداية افترقوا قبل كاع ما نزيد. ضربت واحد 5 شهور ولا 4 شهور هما ما تفاهموش، وانا كيما نقولوا باش نطلق حتى نزيد، هذا في القانون وفي الشرع. مين زدت داروا طلاق direct. عش مع الام، تعرف الام toujours تحرشك على الاب ومنا ومنا. الخلاصة قالها بلي زعما الولد ديه وربيه، مادام راك باغي تديه زعما، ولا يرسل لي دراهم تاع النفقه. من بعد مين كبرت وكل شيء ومنا، هو يخدم ويدس باش كيما نقولوا، راك فاهم، يخدم ويدس، يخدم ويدس باش يدير تاويل عمره. وانا انسان فحشوش، العائلة اللي تربيت فيها حقروني بصح في حشيش. حنا العائلة تاع الام ياكلوا يشربوا غايب. ايا كيما نقولوا ما ولاش يقبلني، علاش؟ احنا العائلة تاع زيناسني كاع ماشي قاريين، من قال انا الوحيد اللي متفوق حدي. Imaginez باللي عائلة complète كاع ماشي قاريه، تاع la famille زيناسني، في العائلة تاعنا انا الوحيد العائلة اللي قاري. وبكفاءه بكفاءة بكفاءه، خليت الناس كي دايرين مورايا. ولا الاب غير مني، الاب تاعي ولا غير مني. لاحظت السلوكات تاعها شويه، قلت كيفاش كاينه منها الاب غير من ولده؟ هذاك شغل حوار بيني وبين نفسي، ما امنتش. الله يرحمه، الله يرحمه. قلت سبحان الله، احساس غريب، الله يرحمه ويوسع عليه. قلت معليش، ربي قال: وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا. قعدت شغل نعطي conseil نفسي اياه، وكيما نقولوا حنا نغلط. المهم السلوكات تاعها بينت لي باللي كيما نقولوا حنا الشعور تاعي بين لي باللي الاب راه عنده غيره مجيتي، ابي غير من ولده. بغيت ن demander على السكنة تاع ال social في الصديقيه، ما بغاش. نجي نزوره يقول لي راك تجي على جال المصلحة تاعك. سلوكات بزاف، كان يدير فيا الخير بصح السلوكات تاعه تاع غيره tellement صابني كيما نقولوا انسان. بغيت ندخل في ال port نخدم، والله ما بغى يدخلني نخدم في ال port. قلت شوف، نعرفوا بان، دقيقة دقيقة دقيقه، باش ننسى هاد العفسة برك للناس، نعرفوا بان الوالد تاع بن نمري كان un cadre في الميناء تاع وهران، c'est ça؟ C'était un cadre كان. كيما هكا هو. ايا والام تاعي راحت في فرنسا، لحد الان عندنا دار في Corbeil-Essonnes 91 في باري. الام حقرتني بالعين والاب حقرني بالعين. اما لو قلت انا غادي نخرج قاهر التنين، غادي نخرج نسد الافق كيما نقول لك. قلت يا ربي نطلب منك حاجة واحده، قلع علي كلش وعطيني العلم، قلع علي كلش عطيني العلم تمشى به في حياتي. وكما كان الحال، ربي قلع علي كلش وعطاني العلم. قلت راه عندي سيف تاع العلم، اي نبدا المغامرات. هذه هي، دخلت هي قرايه licence master، فهمني جاري. نولي لك الاخر تاعك دروك. هو كان يلم ويدس، يلم ويدس. بعد مين مات الله يرحمه، الدراهم كاع تاع الولد كليتهم في 40 يوم، في مده تاع 40 يوم. انت مين قلت الدراهم جبتهم؟ انت مين قلت الدراهم تاع الروز والدراهم تاع التنقل تاعي كان بالورث وشوية من l'ANSEJ. هذه هي، شريت فيزا تاع قطر، شريت فيزا تاع الروس، كل من الماكلة كباب بيتزا. الحمد لله كملتهم، والله لا كملتهم في 40 يوم. الاب تاعي 30 عام هو يخدم، كملتهم في 40 يوم انا. فحشوش فحشوش يدو متقوبه. مور ما كمل، ما نقدر نسقسيوه شحال ولا ما نسقسيوهش؟ قولوا لي في ال commentaire، قولوا له شحال كلاو. اصبر نشوفوه هنا. شوف هي. اصبر نشوفوه برك ولا حيقولوا لي ايه. نسقسوه شحال كلا ولا ما نسقسوش؟ 126 مليون. 105، 126 مليون. 126 مليون كملتها في 40 يوم، 126 مليون. او يعيط، شوف انا عندي جوكر كي يسمع الدراهم يعيط. اه oui جوكر، 126 مليون كلها. عاود لي واش من كتاب؟ صح، واش من كتاب؟ واش من كتاب؟ شنو هادي؟ وشنو هادي 50 كتاب اللي سرقتهم باش تصرف على هذيك تاع السوقر؟ وهادي نهضرها ثاني. انا وما على باليش هاد المعلومات، انا ما عرفتش يروح انا ربي نطلب الفلبين. من ربي يا أخو. جوكر ما حبش يروح الفلبين، حاب يقعد في الجزائر والسوق. راه كمل. 50 كتاب. 50 كتاب. لا، فايت 50 كتاب. راهي بالك في واحد تفضل تفضل. بالك هكا راني، بالك العكس، راني في واحد 500 كتاب ولا فايت. يلا تفضل احكيها. ايه، شد راسك يا بن مري، شد راسك، كاع مشادين راسهم. بالنسبة راهي فايته ماشي 500، بالك واحد بالك هكا واحد 150 كتاب ولا فايت كاع. الله يغفر لي وصايب. بصح هذه القضية فاتت عندها، راهي من 2008، من نهار اللي تزوج، من 2000، من 2000، من 2000، من 2014 هكا، حنا 2026. دروك انا من كنت تاع بالعباس وتيارت نبغي نروح لهم، ما عنديش مدخول. علاش؟ انا نهار اللي ترسمت وليت نخدم 2016، 2015، قبل 2015، c'est-à-dire 2015. سما في ديسمبر دخلت نخدم، هذيك المدة تاع 11 شهر ما عنديش مدخول، سميتها مجزرة جنكيز خان. مش سميتها معناها مجزرة تاع جنكيز خان. جنكيز خان. واش؟ دخلت لواحد المكتبة وما عنديش كي ندير، والمكتبه اللي في بيتي تاعنا تاع حي البدر هذه كانت انجليزية و en face ليها جامع، رجعوها مركز ثقافي. الكتوبه يقيسوهم دروك، قعدت الله حد الكتوبه. حنا عندنا في المكتبة الناس كيما نقولوا ما كاش مراقبه، يديروا الزين، يديروا فيها الزينه، هي مكتبه يديروا فيها الزينه، يديروا فيها الحرام. والله العظيم، والكتوبه يقيسوهم وتصب عليهم النو، من تصب عليهم النو يقيسوهم، ما كاش مراقبة تاع الدوله. دروك انت راك خدام في المكتبه. هذا كلام خطير. الكتوبه. كلام خطير هذا. ونقسم لك بالله العلي العظيم، هذوك الكتوبه يقيسوهم، يحطوهم برا في ال cour، في الرواق، ومن بعد تصب النو، من تصب الامطار ولا يقيسوهم، ومن بعد من يقيسوهم والدولة ما على بالهاش باللي هذوك العمال راهم يقيسوا في كتوبه، سما déjà بروحهم راهم يديروا مخالفة في القانون. فاهم؟ مخالفة في القانون. عياذ بالله. جريمة في القانون، انت تقيس الكتوبه تاع الناس، تاع الدوله، راك فاهم؟ ولا يقيسوا الكتوبه من بعد تصب عليهم النو، والله لا يقيسوهم برا في الشكاية تاع الزبل. يا شادر درت مجزرة جنكيز خان، مجزرة تاع جنكيز خان. كل ما نبغي نطلع بالعباس شندير؟ نجيب cartable كيما هاك، نجيب cartable كيما هاكا ندخل، ها هو cartable. شندير؟ نحطه كيما هاك، نحط المحفظة كيما هاكا في الارض كيما هاك، ندير كيما هاك، ندير كيما هاك، نروح المساحة. نخون نجيب كتاب هكا باش نقرا مثلا، نجيب ثلاث كتوبة كيما هكا، ندخل كتوبة هنا ثلاثة ولا اربعة ونلعبها نقرا كيما هكا، نحطها ونروح. كل يوم ندي خمس كتوبة. بن مري دقيقه، انا ما بوسيتك تحكي في هذه الحكاية ما والو، قلت لك من الاول الجوكر وش يقول، كاش حاجة تحب ما تجاوبش عليها ما تجاوبش، parce que هذا كلام خطير. لا نجاوب. باش تكون سميتها مجزرة جنكيز خان. راك سميتها في راسك، على بالك واش راك تهضر واش راك دير، على بالك بها ما هذا العفسة صرات منذ زمن بعيد، وانا نعرف قانون العقوبات ونعرف منه من كنت ندي الكتوبه اللي يقيسوهم، ليكن في علم الجميع على حسب التصريح تاعي. وكاين شهود عندي اكثر من شاهدين، c'est-à-dire فايت شاهدين، عندي ناس قري في الجامعه، استاذ في الجامعة سمو الخضر عباسي، كان يشوف بلي هذوك الكتوبه يقيسوهم. راه عندي فايت، c'est-à-dire راه عندي فايت خمسة تاع الشهود ماشي شاهدين. نقسم لك بالله العلي العظيم الكتوبه يقيسوهم، والله لا يقيسوهم. نكملوا معاه ولا نفوتوه؟ كملوه. صح نكمل لك هذه ونكملوا. تما ال prof هذا اللي كان تماك. كان يشوف الزينة اللي كاين، parce que هضرت لنا على الزينه، هضرت لنا على بزاف صوالح، فهمت كيفاه؟ هذيك المكتبة تاعنا تاع وهران اللي يخدموا فيها يديروا الزينه، يديروا الزينه، التلاميذ يديروا الزينه، ومن تهضر مع اللي يخدم تماك يقول لك لا معليش، يقول لك روح روح، موافقين على الزينه، موافقين على كل شيء. بصح ال prof هذا اللي كان شاهد بلي كنت ت récupérer الكتابات et cetera، ما دار والو، واحد ما دار حتى حاجه، واحد ما شكا، واحد ما لا، كان يضحكوا. انا ندير الكتب وهو هما يدافعوا عليا، هما يعسوا عليا. هما. يعسوا عليا، فاهم؟ يعسوا عليا. هذا قال لي انت ما عندكش. المهم درت مجزره. تحياتنا. هذوك الكتوبه قاعد يحطوهم برا وقاسوهم، سميتها مجزرة جنكيز خان. نقسم لك بالله العلي العظيم، ندير الكتوبه من دوك الكبار، خمس كتوبه، دائما ندي معايا خمس كتوبة كيما هكا. من بعد نطلع ندير جديده، نبيعهم وبالمقابل نجيب الدراهم باش نطلع بلعباس وتيارت، نقسم لك بالله. باش تفهموا بالنمري، باش هذوك الكتوبات ما يروحوش تحت الشتاء هكذاك خساره، كان ي récupérer هم ويسترزق فيهم. هذه هي الحكايه. هي صح ça reste un vol هكذا، parce que ça reste un vol، mais بالنمري في راسو قال لك باش ما يترموش في الزبل وشتا تقيسهم. صح رفيق، تحياتنا اخويا العزيز. قال لك ن récupérer هم وما يروحوش في الزبل. هذه هي الحكاية تاع بالنمري هكذا. واما لا، شوف جاري، كنت ندي دروك هذيك المكتبة خويتها كاع، هذاك الحوش نقسم لك بالله لا خويته خويته. خطره قعدت تالي 14 كتاب حطيتها، نبيعهم، نصور دراهم ونطلع بالعباس عن مرتي الاولى، من بعد نبيعهم ونطلع عن مرتي تاع تيارت الشام من وهران سوقر باش نكري وباش نقسم لك بالله خويتها المكتبه. اكبر مجزرة درتها في حياتي هي مجزرة تاع جنكيز خان، ديك المكتبة خويتها. جوكر جوكر. والله يغفر لي. oui جوكر. ايه على بالي. اصبر، ريح، ما تكوبيش، ما تكوبيش. مرحبا سلام. ما تكوبيش، ما تكوبيش، désactiver. وهاجري الله يغفر لي. c'est réglé، c'est réglé. عاود لي واش قلت لي الاولى. والله يا خويا بالنمري هذا كلام ان شاء الله ما نروحوش به بعيد، راك فاهم؟ انا ما نحب الشر لحتى واحد هكذا. انت انسان عاقل وتمشي شوية بنيتك. انا شوف يا ياسر، نعطيك ملاحظة صغيرة. انا هذوك الكتوبه باش تكون بين قوسين، هذوك الكتوبه الاولى انا ما ديتهمش كيما هاك، mais شفتهم يقيسوا فيهم. دروك هذا كتاب مجلد، اقسم بالله لا يقيسوا، انت تقيس مجلد. المسؤولين على المكتبة هما كانوا من تصب عليهم انه يقيسوهم برا، من بعد يقيسوهم في الزبل. المديرة en personne كانت تقيسهم، المديرة تاع المؤسسة تاع المركز الثقافي والله لا كانت تقول لهم قيسوهم. عندك شهود؟ اي انا شا قلت انا شا ندير هذوك في بلاصة اللي يقيسوهم، نبيعهم، ندير دراهم ونطلع على مرتي الاولى ومرتي الزوجة تاع بلعباس وتيارد. هذه هي. OK شوف، انا نخرجك من l'Algérie ندخلك الفلبين هكذا. واه جالي. Alors نعرفوا بالنمري بلي كعرف المراة تاع تايلاند الاولى هكذا، ومن بعد عرفت تاع الفلبين هكذا. المراة تاع تايلاند عاش معاها هكذا ايام معدودة، ومن بعد دوكا شفناك صوتيت تاع الفلبين اللي درت معاها ارطوران، لا يدكروا على خير هكذا. هذه تاع فلبين نعرفوا بليك خدعاتك هكذا. كي خدعاتك علاش وليت لها ومازالك عايش معاها؟ دروك كيما نقولوا انا من وصلت قارة اسيا اللي جيت على جالها، قالت لي بلي انا، قالت لي روح نتزوجوا. من وصلت لقيتها بلي ماشي مطلقه، مطلقه من ناحية الدين الشرع، بصح من ناحية القانون لا. سما mission échec. وانا باش نولي l'Algérie، باش نولي الجزائر نخلص l'ANSEJ غبينه. قلت انا المخطط تاعي قلت بالك غادي نروح وندير الشهرة، وكما كان الحال الهدف تاعي تحقق، وليت مشهور ولا يدخل لي المدخول الحمد لله. هذا جانب ايجابي. Donc mission échec، هذه كريستينا mission échec. تلاقيتها متزوجة وشكات بيا بنتها، سنيت بلي عادم باش ما نتلاقاش مع هذيك المراة الى غاية انها تطلق. باش تطلق ça prend اللي عايشه في الفلبين، اللي عايشه في الفلبين، راك تهضر لي، ما تهضرليش بالاسماء تاعهم، هضر لي فلبين ولا تايلاند، voilà. تاع تايلاند، من وصلت لتايلاند بنتها راحت شكات وخبرت بوها، جا عندي راجلها شكا، قالت لها بلي انا راني مطلقاتها شرعا قانونا لا، ça prend du temps 3 ans في تايلاند. انا بغيت نربح الوقت، تزوجت مع هادي فاني، روحت واحد الجزيرة اسمها بوراكاي، وحده قالت لي بلي انا باغي نتزوج، قالت لي روح لي. مين جيت عندها كيما نقولوا حنا الفلبين، هذيك المراة انا عمري ولا درت الحرام، هي كشغل غواتني، راك فاهمني؟ درنا الحرام على اساس نجيبو ولد، من بعد نثبت العلاقة تاعي معاها عن طريق الابن، وهي كانت عندها كانت في مرحلة اكتئاب. على بالي، استغفر الله يا ربي، انا عني مقامك la vida loca loca ايمازيغ تيزي وزمو. هي كيما نقولوا طيحتني وانا كنت ضحية تاعها. درنا حاجة ماشي مليحه، الله يعلي مقامك مومو la vida. درنا حاجة ماشي، من روحت عند هذه تاع الفلبين درنا الحرام، قعدت معاها يومين في الاولى، واه عاود وليت، عاود قالت لي ولي عندي، عرفتش هي كان سمح فيها واحد ماريكاني كان معاها، بعد يقطع عليها باش يتاسيها، لا est-ce que كيما نقولوا تخدع ولا ما تخدعش، وانا ما على باليش. في المرة الثالثة من بين جيت عندها، هي كيما نقولوا والفتها، حسيت بواحد الاحساس ماشي كيما نساء الاخرين، وهي ماشي مرتي وانا عايش معاها كيما نقولوا حنا، عايش معاها كيما نقولوا حنا هكا في فراش، شغل ما امنتش، احساس عمري ما حسيت كيفاه، عمري حسيت شغل احساس غريب فايت 100%، شغل كني راني في جنة ولا ما امنتش عقلي. كيما امير مع اميره فرحت، من بعد هي الماريكاني ولا استخدمت كاع الوسائل والطرق باش كيما نقولوا حنا طردني وطردتني، قالت لي فت قشك وروح برا ومنا منا. واش راني ماريا هو la vida loca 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 la vida loca. هذيك كنت جاي ناخذكم. بالنمري كمل. الحكاية هذه تهضر لي عليها هذيك تاع تايلاند، راك معايا؟ اللي كاع واش راك تحكي لي، كاع واش راك تحكي لي عليها؟ الله يعدي مقامك، الله يعدي مقامك راينا، الله يعدي مقامك واجاري، الله يعلي مقامك، الله يعلي مقامك، الثورة الثورة، الله يعلي مقامك. dédicace الناس تيزي والزموم و la vida loca، و dédicace الياس، و dédicace الجوكر، الله يسترهم ويحفظهم ان شاء الله، امين. الله يعلي مقامكم يا رب العرش العظيم. خليني نولي لك الهادي تاع تايلاند، بعد كاع واش حكيت لي عليها à la fin حشاتها لك ودات لك ارض. لا تاع تايلاند راهي في الانتظار، اللي تزوجت معاها وجبت معاها البص على الفلبين. نروح هذا باش نصحح لها المعلومات. انا من ياس خويا هذيك المراة ما جبتش معاها، هذيك المراة تاع الفلبين mais كنت ندير معاها المحرمات، ما رفدتش مني الكرش، ما رفدتش، بنيت لها جبت لها terrain. من موراها دروك تاع امريكان قال لي بلي نتزوج معاها، وانا قلت لها نتزوج معاها parce que عشت معاها تاع امريكان كاتب الهاتف، دابزنا عليها طردتني رفدت قشي وقعدت نحارب وكاع l'Algérie حاربتني، وحدين قالوا له بلي صاي هذه ما راح شاتها له، ما ولاوش يعاونوني. ظهروا ناس من مارسي، على بالي نبغي صحاب مارسي، اصبر لي، انا على نبغي صحاب مارسي، نشوف الوحدين من طاحت بيا الوحدين اللي عاونوني صحاب مارسي كاع في فرنسا كيما دارت، شاف فرنسا كاع فرنسا كيما دارت صحاب مارسي اللي عاونوني، على ديك نبغيهم. مارسي les hommes الي لوام، اني معاكم ظلمه. خليني اروح معايا دوك. انت هاد المراة هادي انت شفناك بنيت كيف تعيطوا له الكوخ، بنيت كوخ. الكوخ هذا وين راه او عندها؟ هي عايشه فيه. هذه شريت ارض، شريت الارض، شوف شريت الارض. ومن شريت ارض انا قلت غادي ندير عفسه. دروك انا هذه الشيره. بغيتها، وكيما نقولوا حنا ما malgré عندي الاولاد يتقارح فيا، بصح بغيتها، قلت نستخدم الدنيا باش نكسبها. شريت الارض وكتبتها لها على اسمها وبنيتها. من بعد شريت كوخ ب 1200 اورو، 1200، وحطيتها داخل، حكمتها بالكوخ. هي طماعه، ورغم ذلك كان تزوجت معاها وكانت تخدعني. قالت لي بلي ما بغيتش ونبغي الماريكاني، وقالت لي انت forcيت عليا الزواج. راك معايا؟ mais كنت راقد، خدعتني 4 شهور وهي تهضر في التليفون هكا مع الناس. هذه كنت متزوج معاها. احصل معاه واقيل. الجوكر تو بعث لك دراهم يسال في هذاك الكوخ. oui جوكر. يستناك. La vida loca loca loca. نبغي السبع خوتي، نبغي السبع، نبغي السبع. اسمع، malgré tout حشاتها لك، ادات الفيلا، ادات التراب، ادات الكوخ، وراحت مع الماريكاني. وبالنمري راهو يضرب في النوتيلا مع في اسمها هذه، وين راك دوك؟ فيليبي دوك حبس دوك. نولوا دوكا الغلطة اللي درتها. علاش تبني ودير لها على اسمها للطفله؟ دوك نقول لك، انا انسان محارب ما استسلمش. هنايا ما راكش، ما كنتش واعي، واقع من سحراتك. لا كنت واعي، تايلانديين. كنت واعي، لا كنت واعي. دوك نقول لك كيفاش. انا كتبت لها على اسمها، كتبت لها الارض على اسمها، وكتبت لها الاخر على اسمها، ودرت فيديو. علاش؟ حنا كل بلاد عندها قانون تاعها. قلت لها باللي في حاله انك انت demander على الطلاق نسترجع كاع الارض تاعي وصواحي. ايه. دروك عند الموثق، حنا عند الموثق درنا العقد تاع البيع، ودرنا الشرط باللي في حاله اذا ما هي بغات الطلاق هي كلشي يولي لي ليا. وافقت وسنيت منذ البداية، سما نحكمها بالارض. ودوكا تبغي تطلق الارض تاعي تولي لي 100% كيما يقول. هي ماهيش حتطلق، هي خليك معلق. صح، ما عليناش. بصح هي خويا، اصبر خويا بن جاتني هذيك تاع دراري صغار، هذيك لازم ترجع لهم الشرطة هكذا تاع moins 18 اي فاتت. ما نقدرش نرفد الواتساب، ما نقدرش نرفد الواتساب، تليفون ما نقدرش نرفد خاوتي. جيكير نبغي جيكير، نبغي جيكير. صح. جوكر تقلق شوية، قال لك شوف انا نقول كلمة ماشي موالف نقولها، قال لك ما تمنيخش بينا هكذا قالها. قال لك طيح من العود وقول حشتها لي ومرت مخلوف مخلوف. لا مش حشتها لي. شوف انا المبدا تاعي قلت انا هذه فانيسا ما نخسرهاش، يا كونسيب نخسر كاع المال تاعي، parce que بغيتها هي تاني. انا الدراهم تاع الارض ما يهمونيش، فوق الدراهم تاع الارض ما يهمونيش. المحتوى تاعي الحب والحرب، مرة من نبغيها نضحي بالعالم على جالها. ودرت شروط، انا انسان ذكي والله لا درت لها شرط. بصح بالنمري هذه كي تكون بنت بلادك ماشي ailleurs خو، oui حتهبلو. ايه دوك نقولها له، ما تقلقش يرحم بابك، ما تقلقش والله العظيم. قال لك يا ودي راك تخمم هكذا parce que ماشي دراهمك، قال لك دراهم الناس كان عرقت عليهم كنت ما تسمحش فيهم هكذايا وتخليها تفوت لك هكذا. هذا جوكر راني نهضر كيما هو la façon تاعو هكذا هو شوية. شوف هي قبل ركز معايا مليح الجوكر خويا. انا الدراهم من كانوا في يدي وما شريتش الارض، قلت لها بلي فانيسا، قلت لها بلي غادي نشرو الارض، قلت لها بصح ما نعطيش ما نخلصش حتى نروحوا عند ال notaire. خلص 80 اورو، كتب لنا ال notaire باللي في حاله ادامه هي رفعت الطلاق الدراهم كاع يولوا لي ليا 100%. قالت لي باللي واه صح. هذه فهمناها، لو كان المراة خاوتي تطلق به يولي له كلش. هاد المراة هذه est-ce que بهلوله راح تطلق باش ترجع له كلش، ماش حتطلق باينة بالنمري، ماش حتطلق معاك باينة هاد الحكاية. راك على بالك بها خويا العزيز، est-ce que على بالك ماش حتطلق هاد المراة هذه؟ انا قلت معليش، قلت نحكمها. انا الحاجة اللي راهي مقلقتني، بنيت دار ما شاء الله. بها بالتواليت تاعها، بالدوش تاعها، بال confort تاعها. دوكا راك مرمد في les hôtels، est-ce que صح ولا لا؟ لا، هاد الحكاية راك من hôtel ل hôtel، غدوه يخلصوا لك دراهم، ما من بن نمري ما عندوش وين يروح. alors بن نمري sacrifia على دار اللي داتها له. نكمل لك جاري. الاولى. هي من شريت لها الارض وكل شيء ولا تخدعني وانا ما على باليش، هي بالتليفون تهضر مع فلان مع فلان مع فلان، صح. بن نمري، نقطعك على حاجه، est-ce que تشفى في الكرسي الاعتراف الاول؟ انا ما عنديش capture، جوكر capable يجبد capture. في الكرسي الاعتراف الاول سقسيتك الاول، عندها عام ونص ولا عام ولا عامين، ما نسيت، شفالها نهار طلعنا كيف كيف قبل كي بديت تبني، كنت رقيت غير هذاك العفسه، مازال ما طلعتش. قلت لك est-ce que هاد المرة دير فيها لامان، est-ce que ما راكش t'investis pour rien؟ انت جاوبتني قلت لي لا لا، على بالي واش راني ندير. شفالها كي اليوم هاد الحكايه، فهمت؟ شوف وين الحق دوكا بن نمري، احنا ما نحبوش وليد بلادنا. هي خدعتني، شوف، هاد المراة خدعتني 100%. ركز معايا مليح، النسبة تاع اللي خدعتني بها 100%. هي ما تلاقت لا مع راجل لا والو، تهضر مع رجال. نهضر لك نيشان بلا كذب بلا والو، كانت تهضر مع رجال، وانا 4 شهور وانا نخدم عليها فرحان، ترقد معايا، تعنقني، تسلم عليا، وهي خدعتني. هذه imaginez باللي مراة، وكيما كانت تديرها لي مع تاع امريكان، كانت خادعتني 1,000,000%، ماشي 100%. تهضر مع الرجال ومنا من بكري، هي من بكري كانت تهضر مع les Américains، مع هذا مع هذا، ما عليناش، مع كاع العالم. استخدمت كاع الوسائل والطرق، لم تجدي نفعا. دعيت ربي، قلت له يا ربي يعطيها مرض ولا هديها ولا زعما تولي تبغيني. كاع الوسائل والطرق ما نجحتش، صح، ما عليناش. هضرت مع راجل اختها، عندها راجل اختها، هضرت معاه، وانا انسان غير طلقتها، قلت لها روحي راكي مطلقه، صاي طلقتها. مين طلقتها؟ واه، انا طلقت. يا ربي ويكون تكالما برك، oui. لا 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 لا، يرحم بابك. جوكر قال لك، انا نقول لك واش قال، انت قلت لي n'autoriser جوكر، قال لك جوكر يا انت نيه يا انت طحونه، ما فهمتش هذه طحونه طحينه واقع، ما فهمتش شنو. صح، واه، نكمل جاري. هي مين خدعتني وهضرت مع راجل اختها، قلت معليش نعربو الدار، وقلت الله نعربو الدار. وصلت واحد القرار باللي الانسان ما يكونش ديوت، كنت انا نطلقها فتذهب الى الجحيم كي هي كي الدار. طلقتها شرعا، والله العظيم لا طلقتها. مين طلقتها وليت عايش في ديك الدار. كيفاش الامور انقلبت راسا على عقب درو، كيفاش هذه المراة، كيفاش هذه المراة فانيسا من الخيانة 100% ولات وفيه 100%. شنو هي الحاجة اللي قلبت هذه المراة؟ استخدمت كل الوسائل والطرق ولم تجدي نفعا. صاي دروك طلقتها. على بالها بلي طلقتها في الليل، كانت 10 تاع الليل. الصباح نوض هضرت وهي ما على بالهاش بلي انا عندي كريستينا المراة الاولى. قلت لها hello، how are you my love، fine، I miss you so much. من ديك اللحظة اللي صابتني نهضر، قلت لها بلي هذيك بنتها بلي عندها مراة ويبغيها من تايلاند. ملي عرفت بلي عندي مراة ولات تردخ ولات تعاير في بنتها ولات تزقي، قايستني بالحجر. قلت انا هذه مالها شيره؟ قلت لها صاي طلقتك، قلت لها طلقتك، راني صادرك عندي مرا راني نهضر معاها. ايا من ديك اللحظة من صابتني نهضر مع كريستينا ولات تقايس، هرست لي la moto، جات عندي عنقتني وقعدت تسلم عليا. قلت لها بصح انت عندك فلان وفلان وعندك تاع مالك. قالت لي نبغيك، نشتيك نشتيك. على جال المراة الاولى، على جال من عندي مراة واحدة اخرى، الامور انقلبت 360 درجه، ولات تبغيني، ولات مخلصة ليا، ولات ما تامنش، ما انا بروحي ما امنتش. les feux de l'amour. سبحان الله مقلب القلوب. مرأة هذه خدعتني في كلش، ومين دبرت مرأة واحدة أخرى ولات تبغيني، تش عينيها يبريو. قلت أنا هذه مرأة عينيها يبريو، دلالة على الحب من عينيها يبريو. علاش المرأة واحدة أخرى ولات تبغيني ما تأمنش. من ذاك النهار عاودت تزوجت معاها، زوجنا محمد لوكيشن، صحاب Alger حضروا، صحاب وهران حضروا. بسبب امراة واحدة اخرى ولات الى حد الان راهي تبغيني حدها، بسبب امراة واحدة اخرى. قالت لي ما نقبلش يكون عندك امراة واحدة اخرى، ولا بغا طلقتني. قلت لها بلي كملنا، قالت لي تهضر على هادي اللي معاك دوكا. هادي فانيسا، اسد الله يحفظك، غارت من المراة الاولى كريستينا. هضر لي بالبلدان، بالبلدان، هضر لي بالبلدان، الفلبينيه ولا التايلانديه؟ موت ارطورول، موت ارطورول، وما كنتش رافد منها الكرش. قالت لي علاش هذيك المراة؟ قالت لي معليش نسمح فيه كلش، قالت لي نبغيك. غارت منها بزاف هذه موت ارطورول، غارت. هما القارة تاع اسي غيرو تخدعت، بصح ما تبغيش الشريك تاعها. هي قالت لي باللي نعطيك تليفون، قلت لها ديري لي، قلت لها تكتبي، نديرو ورقة نديرو باللي 50% عليا 50% عليك في السكنة تاعي. قالت لي باللي واه، ومن بعد حشات، من بعد كيما نقولوا حنا بغات تحشيها لي قبل هذيك، وكان نشكي بك عند وزير العدل. صح، شاتها لك. كيما كان الحال السكنة ولات على سميد، السكنة ولات على سميد. اي روح récupérer دارك، récupérer دارك. راهي على سمي دروك. هذاك الكوخ عش فيه انا وياها، من بعد من عش فيه راني نطلع في الحيطان، راني نطلع في الحيطان باش الجواري ما يسمعونيش. وانا كيما نقولوا دروك الدخلة كنت ندخل من جهة اختها، دروك راني ندخل من الجهة تاع لي 8 تاع جواري راني شاكي بهم. بغيت نطلع الحيطان بعد نولي ندخل. بالنمري، بالنمري، ما راهيش conforme 100%. بالنمري، انت علاه، انا حنعطيك معلومة اللي انت حتاكدها لي، علاش دخلت فاميلتها يبنوا لك؟ علاش ما رحتش شفت ailleurs انت بدراهمك؟ المشكله دروك كيما نقولوا حنا الفاميليا تاعها عاشوا معانا. قلت لها بلي، قلت لها ما نزيدش ندخل للدار مادام عايشين معاك. طردتهم، راهي مخليه ولدها وبنتها وبوها. دروك انا قلت لها بلي بوك ما يعيش معانا، قالت لي صحة، اي ولدي وبنتي. دروك ايوا من بعد à la fin كملتها انت ما تعيش معاهم، بوها ولتماك، بصح بالنمري ماهوش. المشكله la moto، ما كنت نسوق بدون رخصه سياقه، la moto ما راهيش عندي، راهي متسوسه تماك. c'est-à-dire كون ما نطلعش الحيطان انا ما نسكنش، النفسية تاعي ما بغاتش، ما نبغيش انا نشوف جوارين ونسمع جوارين. OK، دوكا بالنمري، دوك بالنمري تايلاند ça y est، bye bye. لا، راني نروح سيمانتين عند المراة الاولى، سيمانتين عند المراة الزوجه. صح. في الفلبين هنا واش راك ناوي دير؟ راك ناوي تاني تزيد تبني؟ كيما نقولوا دروك حنا البناء راني نبنيه بشويه، راني درجه بدرجه. راني نبغي les hôtels، وقلت نكري appartement، parce que appartement 120 اورو، 220 اورو. في الشهر؟ و en même temps في الشهر. راني قارع، باقي لي واحد في الشهر، واه هي 120 اورو تكري appartement زعما مدقدق complet، راك فاهم جاري، زعما مليح. ايوا انا راني قارع باش يعطوني كواغط، علاش من يعطوني résidence غادي نولي نروح لتايوان، نولي نزور كاع البلدان. راني قارع ان شاء الله الا عطاوني كواغط ونبدا نزور. ان شاء الله، ان شاء الله. Bon. هذه هي. فانيسا ولات تبغيني بسبب تاع تايلاند، غارت غارت. ارطوران، est-ce que خدمت له الجواز السفر تاعو، جواز السفر الجزائري bien sûr؟ الجواز تاع السفر تاع ارطوران مازال ما صنعه، علاش لي نروح نجيب شهادة الميلاد تاع ارطورول. انا هنا في الفلبين راني شاكي ب 142 بنادم، علاش الحكومة تاع الفلبين فاسده. 142 بنادم شكيت بهم عند وزارة العدل في الفلبين. حنا عندنا الفلبين بلد فاسده، بلاد شابه بزاف، متطورة الى اقصى حدود، بصح الشعب تاعها رخيص، ماشي كاع، نسبه بالك تاع 80%. OK. راك فاهم. بالنمري، ما رأيك في المرأة الجزائرية؟ أنا المرأة العربية ما بغيهاش، كاين 14 دولة عربية نستني منها زوج، المغرب ولبنان. المغربية vrai ناس ملاح، واللبنانيات شوية. عمري ولا شفت المرأة اللي تناسب الرجل كيما المغرب. المغربية هي المرأة الوحيدة اللي تصلح للجزائري، parce que علاش تحترمه. المرأة الوحيدة اللي تحترم الرجل هي المرأة المغربية، point final. زيد لها لبنان، parce que لبنان ثاني تقدس الرجل، تعطيه القيمة تاعو وتحترمها المرأة اللبنانية. المغرب ولبنان رشحهم رقم واحد عندي، ما تبقى كاع ما يصلحش عندي. وش بيها المرأة الجزائرية؟ وش بيها؟ ماشي مليحة. المرأة الجزائرية ما تساعدنيش، كاين 69 ولاية، 69 ولاية. الامازيغ شوية كيما نقولوا ناس ملاح. والتايلانديه مليحة، تايلانديه مليحه، تايلانديه. المراة الجزائرية مليحة بصح في الزواج ما تصلحش. هاي دات لك دار، هاي دات لك فيران. بالاخص تيزي وزو، تيزي وزو بجايه، كيما نقولوا حنا ناس ملاح. خلينا ما نهضر على الجمال ولا ناس ملاح. اوكي. اهواني اهوى اهوى اهوى. نعلم قامه مرابيدا. هذه مرأة. هيا صح، هيا خليني نقصر لك صح. واه جاري. جوكر جاب لي حكاية جديدة ما شكيتش هضروا عليها في les réseaux، انا حنهضر عليها دوكا من عند جوكر. تحياتنا جوكر. ويقول كانت عندك امراة جزائرية في حياتك واحد اليامات، وهذيك المراة هذيك جبدت روحها منك، انت واش درت؟ حكمت كفن، درت كفنت روحك. هذه تاع سوق تاع تيارت. حبس نكمل. كفنت روحك، صوروك بليك زعما كانك مت باش تبكي عليك. وكيما كان الحال نجحت وتزوجت معاها. والله ومنيشان عندها الصح الجوكر. هذه المرأة درت لك فن وكيما هكا نجحت وتزوجتها. هذيك تاع سوقر تاع تيارت. دروك انا هذه تاع تيارت قلت لي دروك تاع تيارت، هذه تاع سوقر رحت عندها في القعدة. والله نطفي الضوء من بكري نحارب. هذه تاع تيارت تاع سوقر درت معاها لقاء شرعي، ما قالت لي بلي تدفع فيها 4 ملايين، عاود قالت لي ما نديكش لقلي الذهب و10 ملايين. اي انا دا كفنت روحي بلي انتحرت على جالها تاع تيارت، وانا ما على باليش بلي مريضه. هي مرتي الزوجة عندها مرض تاع العقل. بصح واش حبيتها تجي تدفنك ومن بعد تنوض لها تقول هاني وليت وتقول لك هيا نديك هكذا؟ واش انا وكيما كان الحال نجحت، والله انا نجحت. وهراني من القبر، وهراني انتحر على جال تيارتياب، وهراني انتحر على جال تيارتياب. انا كانت عندي واحدة amie تاعي اسمها فاطمة، صورتني درت كفن وروحت الجامع قلت لهم بلي عندي كيما نقولوا حنا بحث exposé في الجامعة على واحد، قلت لها اعطوني حامبوك الكفن، عطاني الكفن وفي الجامعة كفنوني وصوروني بلي انتحرت على جال تيارتيه تاع سوق اللي نبغيها. قالها بلي الوهراني راك تروح على جالك. هي حسبت بالصح ولات تبكي عليا وقالت كوني ما خسرتش معاه. après 3 jours قلنا لها بلي راه حي، هي قالت لي روح نتزوجوا. صح. خليني دوكا نولي لك الموضوع. شوف المرأة الجزائرية ما شاء الله كيف قلبها حنين، كيف حنينة والرجولة. شافتك لعبت معاها هكذا قستها منا شوية ولات لك. est-ce que الفلبينية هذه دير لها هاد العفسة وتولي لك. انا جاب لي ربي تقطعك وتشويك. انا نهضر لك غادي نهضر لك كيما نقولوا الراي تاعي، سما الاتجاه تاعي الخاص. انا شوف جربت العرب وجربت كيما نقولوا العجم، ما نكذبش عليك الفلبينيه والتايلاند خير من العرب عندي، نهضر الصراحة. هاي كيف هي شرباتك المراة، راك تبات في les hôtels alors que بنيت كوخ، بنيت فيلا ولا ما كوخ ولا انا هي راهي تجي معايا. alors que المراة الجزائرية مسكينه ما demandات لك والو، قالت لك دير لي داري وحدي، سكنه وحدي، وشنو loyer تاع 100 اورو هكذا في الشهر، وهذا ما كان، ونشربوا الماء بارد ورانا عايشين كيف كيف. انا هذيك انا الكوخ انا راني باغي كيما هاك. انا نقول لك الصراحة والله العظيم الصراحة، معليش، وكيما نقول كل واحد حر. واسمح لي جاري، انا ما نشوف المراة الجزائرية ماشي مليحة، بصح المراة الجزائرية ما تصلحش بزاف للزواج، شغل من الراجل. المراة العجميه والله العظيم لا خير من العربية، اقسم بالله العلي العظيم، لا المراة العجميه خير من الجزائرية، ماشي الجزائرية خير من المراة العربية. عندك من قل المغرب ندير استثناء، احنا كيقولوا en français sans exception، باستثناء البلد الوحيد، بالك اكثر من لبنان، البلد الوحيد اللي يصلح واللي المراة تضحي عليها هي المراة المغربية. المراة المغربية هي المراة الوحيدة اللي تحترم الرجل وتقدسه. من التالي تاع التالي. المهم احنا نولو الارض. وما اسمح لي، انا ما عنديش صدمات، جاوب واحدة في ال commentaire، انا ما عنديش، انا عمري ولا كان عندي الحب، انا ما نخرجش، انا عمري ولا عندي علاقة حب مع المراة الجزائريه. تزوجت المرة الاولى وتزوجت المرة الزوجة زواج تقليدي. لا، باش نعطيهم، اسمح لي، باش نعطيهم معلومة entre parenthèses. ها. الله يحفظكم. قال لك الفيلم هذا ناجح وجعفر قاسم وما يديروش. قال لك ال titre هو بالنمري عائد من الموت، هذا هو ال titre تاعه، يعطاه لك جوكر. راك ديتها للمخرج الاكبر، المخرج الكبير جعفر قاسم. يسموك العائد من الموت نيشان. احنا نروحوا. شوف حنبوك entre parenthèses باش نعطي للناس، انا عمري ولا درت علاقة حب في الجزائر. تزوجت المرة الاولى، تزوجت المرة الزوجة الاولى، تزوجتها زواج تقليدي، الزوجة هي اللي طلبت مني الزواج. انا عمري ولا كانت عندي علاقة حب. كان معايير en français عيطوهم les normes. دروك كان طالق بزاف في l'Algérie. انا المراة العربية ما تساعدنيش من قل المغرب ولا لبنان. هذا بالك ما فهمتش انا تيارتي روحك على جالها وحييت ومنا ومن بعد تقول لي ما عنديش علاقة تاع حب، هذه مثلا ما فهمتهاش. بعد كتابات 500 كتاب على جال المراة ما كانش عندك علاقة حب، قتلت روحك على جال المراة في الجزائر ما كانش عندك علاقة حب، وين كانت عندك علاقة حب؟ دروك كيما نقولوا انا ما عنديش مدخول، وكيما نقولوا كنت نروح عند مرتي الاولى، مرتي الزوجة، والمحاكم، ما كانش عندي الدراهم باش نروح المحكمة والمجلس القضائي تاع تيارت تاع تيسمسيلت، علاش بوها في تيسمسيلت والاخرى بالعباس. ما عنديش المصروف، سميتها مجزرة جنكيز خان. ندي ونبيع، ندي ونبيع، ندي ونبيع، وناكل ونشرب، خويتها المكتبة. كرسي اعتراف حيصوتي لك la question suivante، ما بقاوش بزاف. كيفاه بالنمري راه يشوف في l'avenir ديالو؟ شوف مين تكون قاري بزاف l'avenir يعلمو غير ربي. الشهادات ما تخافش. انا دروك انا في المهن في الجزائر خدمت مستشار توجيه مهني في الحبس conseiller، خدمت مستشار توجيه مدرسي قاعد بقطاع complet، خدمت في الباسبورات تاع les empreintes يعيطوا لها، نسيت كيسموها والله لا نسيت، تاع les empreintes، ونصور في الباسبورات، خدمت مده عام. وين في تايلاند؟ في تايلاند؟ لا كاع في وهران، كاع في وهران. لا انا نحكي لك كيفاه يشوف بالنمري l'avenir تاعو. Ton avenir tu le vois comment؟ كيما نقولوا دروك انا خوتي احنا عندنا دار في باري في كوربيسون 91. واخا الو بالنمري كانت عندك، انا عندي capital تاع 100 اورو كل شهر، كل شهر خوتي يسولي 100 اورو، عندي capital تاع 100 اورو كل شهر، عندي 100 اورو تدخلني كيما نقولوا مضمونه 100%. هذه اللي نقولها باش ما تروحليش الفكرة. كانت عندك حكاية داخله فيها جريمة وبوليسي قلت له انا كنت نخدم مستشار في الحبس، وعلى ما اظن رحمك واقيل، ولا احكي لي الحكاية هذه. والله ما قدرت لك مليح. نتايا كنت داخل في حكاية تاع في جريمة ولا عفسه هكذا، وكي حكمك البوليسي قلت له انا نخدم مستشار في الحبس. بصح وضح لي اكثر الجريمة شكون ولا المكان. حكاية صرات لك، هذه الحكاية صرات لك حكاية فيها في ما باليش قتيله جريمة، ما باليش واش فيها الحكاية انا هذه. انا ما على باليش، انا راني شاكي في l'Algérie 47 بنادم شاقلني نعقل من 47. معليش هذه ما شفيتش عليها، هيا نفوتوها. هذه حكاية راهي صاريت لك هكذا وحكمك البوليسي وقلت له انا نخدم مستشار في الحبس et cetera، وفيها حكاية طويلة هذه اللي صارت لك انت. بصح عندي 47 قضية كيما نقولوا حنا. نساها بالنمري، حنا ما نعرفوهاش مليح الحكاية هذه، mais نساها بالنمري. كاين ناس بروماو لك دعم باش يدعموك، jamais جاو يدعموك. est-ce que تقدر تعطيني شوية les détails؟ عاودني، والله ما فهمت. كاين ناس جاو يدعموك وما دعموكش، كذبوا عليك. est-ce que تعطيني شوية les détails، شكون هم هاد الناس هادو؟ كي ولا حبيت. لا، فوبيا قال لي شوف، فوبيا قال لي ندعمك بجوج اسبوع وما جاش. بصح انا كيما نقولوا الشخصية تاعي ما على باليش كيف نفهمك شخصيتي. انا عندي القناعة كيما نقولوا احنا، المهم نهاري من نوض الصباح هكا نصور دراهم فطوري وحشات تاعي. فوبيا. حوته، زرافه، قطار. فوبيا. لا، فوبيا قال لي نسلك جوج اسبوع وما نسل شيء. قلت انا زعما معليش، علاش فوبيا ناس ملاح. يا اخي دوك كل ما تهضروا على فوبيا انا يدور عليا من بعد، كيما حكاية جامايكانو. انا الناس تحكي، انا خاطيني، انا هو ويحكي على فوبيا، انا نسمع للسيد، on sait jamais شميتو واش تانيك. ايه ايا قال لك ندعمك ومن بعد ما بصح فوبيا نعرفوه يدير الخير تاني. هو فوبيا ناس ملاح. يدير الخير هو. فوبيا ناس ملاح، قال لي زعما نسلك في اسبوع وما نسلش، وقال لي نسلك في اسبوع وما نسلش. ايا كاع هكا ما ديتهاش، علاش هو عاقل. اياك شغل انا خليتها كيما نقولوا حنا. دروك انا قلت فوبيا قال لي نسلك اسبوع وما نسلش، قلت نخليها راهي كيما نقولوا معلقه، و même temps راني كل ما naviguer على روحي. علاش انا الناس الاقوياء ما خسرش معاهم، فاهم؟ فوبيا قوي وانا الناس اقوياء ما خسرش معاهم. OK. وبغض النظر عن ذلك. والله يقويه ان شاء الله، والله يزيد له في مالو، parce que انسان نعرفوه يعاون ويدير. المهم نفوتوها الحكاية تاعو. من غير فوبيا واحد ما برومالك و لا، كان اللي يقول لك نديروا لك la base نتهلو زعما فيك وما يديروش. وانا كيما نقولوا شي نتخطى الامور، انا من جات ما جات زعما نفوت normal عادي، ماشي مشكلة ولا. OK. هذه هي. OK، ان شاء الله يلحق فوبيا باش يجي يبعث له زوج سبوع. dédicace الرايمه دي زاد و dédicace. برومالو ما جابلوش يتهلا فيه ويهضر عليه بالخير. bon معليش. عندك la famille في باري، عندك العائلة في باري؟ واه، زوج خواتاتي واختي واه. الله يبارك. est-ce que 91. est-ce que يعاونوك؟ لا، دايرين لي 100 اورو في الشهر. هذا هو المدخول تاعي الوحيد، عندي 100 اورو في الشهر يصلوه لي خوتي. الله يبارك، ça fait plaisir، ça fait plaisir. كل واحد 30 اورو، 30 اورو، 30 اورو، وراهم خلصوا ال loyer تاع بن نمري. واه نيشان تاقي، الله يحفظك. هل اسمع هاد la question هادي، اسمع هاد la question هادي. واه جاي. هل الطاعة المطلقة في المرأة كي تبوس الرجلين؟ طاقة ها طاعة المطلقة 100% من تبوس الرجلين الكرعين. واه. علاش؟ لا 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 لا، non non، عيب عيب. على بالي حتقول لي ça passe، mais انا نقول لك ça passe pas. عبالك خويا بن نمري، رانا في les réseaux يشوفوا فينا ناس كبار صغار، ما على بالناش كنا يشوفوا فينا، يقدروا même يشوفوا فينا العائلة، يقدروا حنا نمدو des exemples للناس، راك فاهم؟ يقدروا الناس يعاندوا، يقدروا يرفدوا منا صوالح او يعيط جوكر. انا هذه مانيش معك فيها. مرأة لازم تبوس راجلها باش تولي زعما oui جوكر. dédicace السيفو صاحبي ولا كيطاو. دوكن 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 ديدو ديدو voyageur مومو la vida loca فرانسيسكو إمازيغن تيزي وزو إمازيغن تيزي وزو. bon بن نمري. واشري. المرأة اللي تبوس رجلين نعاودو نولو بليك ما راهيش مرأة عادية. في راسها، c'est bon. شوف، هذه تبقى في الاراء. درك انت تسال السؤال موجه الي شخصيا، زين ناصني حبيب، علاش كيما نقولوا حنا المراة تخليها تسلم لي على اليد تاعي والرجل تاعي، الطاقه، كيما نقولوا الطاعة المطلقة للمالك. هنا تبين لي بلي الطاعة المطلقة لي انا، من التالي تاع تالي انا السلطان، انا اللي نحكم، انا كيما يقولوا رب المقله، كيما هكا عندي حكم ديكتاتوري، حكم تاعي ديكتاتوري مع الزوجة تاعي. انا ما عنديش علاقة مع المراه، انا ماشي متزوج ونهضر مع فلانه ولا نهضر مع فلانه ولا ندير خيانة الزوجيه، بصح المراة تاعي طيعني طوعا وكرها كيما يقول لك 100%، وهي بمحض ارادتها تسلم لي على كرعيه، و dédicace للتيارتيه، التيارتيه مرته تغسل له كرعيه بالماء حامل، تيارتيه dédicace الولاية تيارت من القول تغسل له كرعيه بالماء، و dédicace صحاب غليزان. راكم موافقين معاه؟ 48 او تغسل له كرعيه بالماء حامي تاع تيارت، والطيعه الطيعه التيارتيه، الطيعه التيارتيه. Dédicace المصطفى التيارتي. تهضر لي وهي على الطاعة المطلقه. كندا. راك تهضر لي على الطاعة هكذا، شفناك و dédicace الفيتامين. شفناك بزاف فيديو بليك تبوس فيها قدام كاع الناس، هذه مرة يجوز لك تبوسها صح راسك وراسها، ماشي في live، هذه تانيك طاعة مطلقة تاني. لا، هنا دوك نقول لك جاري علاش اللي نهضر لك دروك انت ميرك داير اللقاء الصحفي يعتمد على الموضوعيه، انت en tant راني نهضر en tant كيما نقول مع انسان صحفي عنده كيما نقولوا حنا منهج اكاديمي، وانت ميرك تسقسيني ماشي بالعاطفه، بالموضوعيه، bon محايد، راك فاهم، وانا نجاوبك. انا راني نهضر مع صحفي دروك قدامي، انت راك صحافي وانا راني نجاوب فيك، انا راني ضيف تاعك في الحلقه. Ça fait plaisir، ça fait plaisir راك. انا راني ضيف تاعك درك، انت صاحب اللقاء، انت صاحب الشاشه. انا والله ما ندي بلاصة لكاش صحافي، انا ما قاري على الصحافه، ما كرسي اعتراف نطلع نقصر ونضحك، on sait jamais. انت راك صحفي، انا نجاوبك، تلتزم بالموضوعيه. انا هنا خويا بن نمري. انا راني الضيف تاعك، نجاوبك على حسب السؤال المطروح باش من الشخصية تاعي. يلا. دروك انا المراة تاعي مثلا الاولى ولا الزوجة من نجيبها قدامي نعرف كلمة نسموها الدياته، وحنا عندنا في الشعب الجزائري ولا ماشي الجزائري ولا الشعب عندنا l'arrière-pensée، يقول لك جاب مرته باش يشوفها، باش يشوفوا يديها، يشوفوا كرعيها. انا زعيم، مرتي مين نجيبها نسلم عليها كيما نقولوا في الفم باش نبين لهم بلي هذه تاعي انا، ما عندكش معانا كيما قال لك هذاك اللي تاع الوقت هذاك تاع مديوني. واه واه دقيقة اخوتي، دقيقة oui oui. مين نجيب المرأة تاعي قدام الشعب الجزائري؟ واه مين نجيب المرأة تاعي، اسمح لي، قدام الشعب الجزائري باش كيما يقول لك ماشي كيما هذاك اللي مرته دير كيما هكا وتبين روحها وتبين، نجيبها زوج دقايق نبينها قدامي، نبينهم بلي كان علاقة حب الرومانسية بيناتنا، ومين نسلم عليها في الفم بينهم بلي هذه تاعي وحدي، تاع ما عندكش معانا. هذه هي، هذا هو السبب. نعرفوا هادو التايلانديين والفلبين هادوما نوايا شوية، وحنا les Algériens عندنا شوية الحيله، راك فاهم كيفاه؟ Est-ce que هذا كاع واش راك دير c'est pas un commentaire باش دير ال buzz برك في هاد البلاد؟ لا خاطئ، انا الشخصية تاعي كيما هكا، انا خاطئ، انا خاطئني كاع الشهره. انا ملي دخلت على العالم تاع السوشيال ميديا، انا اعوذ بالله من قولة، انا النسبة تاع المشاهدة اللي نجيبها في التيك توك 3 ملايين مشاهده في 58 دقيقه، même pas ساعة واحدة جبت 3 ملايين مشاهده. عندي سرعة رهيبة جدا في النسبة تاع المشاهدات، تنجم تقول باللي انا رقم واحد في الجزائر في نسبه تاع المشاهدات، الجزائر كاع نغطيها. OK. نقسم لك بالله. ساعة ونص تاع live، رانا ساعة ونص تاع live. اخر سؤال ومن بعد جوكر يبوزي سؤال تاعو ولا عنده. لو كان ماشي تيك توك واش كان رايح يكون بالنمري؟ ما فهمتكش. لو كان ماشي تيك توك واش كان رايح يكون بالنمري؟ لو كان ماشي هاد المواقع هادو، بالنمري كيف كانت راح تكون حياته؟ كيف كنت راح تشوفها؟ كان عندي الفيسبوك، من بعد من دخلت تيك توك الفيسبوك كيما نقولوا ماش نستخدمه بزاف، mais كون ما كانش التيك توك ما رادش كيما نقولوا الناس تعرفني كاع كيما هاك، سما التيك توك عنده دور كبير. هذه هي. معليش. هو اجالي. بن نمري لو كان بن نمري علاه ما يخدمش؟ واو، دروك انا راني قاري ورابح الباك جوج خطرات وعندي زوج تخصصات، وهنا كاين كيما نقولوا حنا هنا في قارة اسيا كاين téléconseiller. هذيك téléconseiller تدي 15 دولار في النهار، 15 دولار امريكي. انا عندي القناعه، كل يوم نصور زرافة قطار، نروح نشري ماكلتي، نشري الحوت، نشري اللحم. سما كيما نقولوا من الصباح من نوض نلعب تيك توك، نصور دراهم ماكلتي وصاي، هذا ما كان. تما بن نمري الخدمة ولات ماشي important ليه، هو قال لك تيك ما توك. درك نصور دراهم ماكلتي بلا ما صنعوا لي كواغط، من يصنعوا لي كواغط تبان ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. voilà بن نمري، انا كملت مع خويا، ربي يحفظك على كاع les réponses تاعك هكذا. بن نمري، كنا رايحين نورغانيزيو لك جولة مع دي جي رفيق، malheureusement ما تقبلش الجوله، ما على باليش علاش. انا شفت واحد الفيديو كنت تهدر، قلت انايا متقف على دي جي رفيق، انا ماشي دي جي رفيق، انا قاري وانا كذا. دي جي رفيق. لا لا لا، ما قلتش كيما هاك. si si، عندي. لا لا. انا شفتها، قلت انايا ماشي دي جي رفيق، انا متقف وقاري. كان معاك واسمو كانيبال، كانت واحد المراة من تحت وكان واحد السيد من هيك ما نعرفوش. هذاك السيد قال لك لا لا، دي جي رفيق. انا دي جي رفيق كاع ما نخربش فيه، حدود حمراء كيما نقول لك، شوية عاير الناس بزاف، وانا من الاول عاطيه قدر. دي جي رفيق عمري ولا خربت فيه، الله اعلم، ما نخربش فيه. الانسان كيما نقولوا اللي تعرفه يطيح ويخرب في الناس، ما تخربش فيه. انا كيما هكا. عندي خفت منه بن نمري. لا، جاي كيما la Suisse، انا جاي كيما سويسرا، عندي حركة عدم الانحياز، ما نبغيش كيما نقولوا ما نبغيش نكون اعداء، انا انسان مسالم. وهذاك دي جي رفيق كيما نقولوا حنا ما والكلمة هذه اللي قلتها واش تمعني؟ انا ماشي كيما دي جي رفيق، انا intelligent قاري، واش تمعني؟ لا، كومباريت روحي كاع بيهم، قلت لهم بلي كومباريت روحي مع فوبيا، مع كريم. لا لا، الجزائر مع دي جي رفيق، قلت دي جي رفيق، فهمني في هذه ولا حبيت نفوتوا هاد la question؟ نفوتوها. نفوتوها، علاش؟ والله ما راني قاعد الله. طيب، OK. انا باش نقول لك برك، تلاقيت بدي جي رفيق و il est pas con هكذا، c'est pas quelqu'un متخلف ولا، il est vraiment عنده في الراس، c'est tout. كيما انت تانيك ما شاء الله عليك. عندنا الجوكر حيقول زوج كلمات. يسلمك واشاري جيكير، ان شاء الله dédicace location 31، la vida loca loca، فيتامين كيطا سيفو كدا راينا ريال هشام تاع كندا. الله يحفظكم. قال لك جوكر، قال لك اسمح لنا ولا كش ما قسناك ولا ديرونجيناك. لا لا لا. قال لك هذه حصة فيها ساعة وتخلص وكل شيء تنسى. قال لك انت زعيم وكمل كيما راك. الله يحفظك ويسترك، شكرا جزيلا، ونقول له ما انت تاني جاري. ربي يحفظك، بارك الله فيك، شكرا خويا بن نمري. ونشكروا خونا فيتامين دي. والله. اللي كان وسيط بيناتنا، اللي هو صاحبك intime وناس باري. dédicace فيتامين جاري. voilà، وكاع خاوتنا وحبابنا تانيك اللي كانوا معنا مساهمين تانيك. وما باليش ولاو هنا تانيك عزيز توك، عزيز توك المصمم officiel تاع ياس، تانيك dédicace ليه، نشكروه، بارك الله فيك. الله يعلي مقامك، الله يعلي مقامك. فيتامين. جوكر، الله يعلي مقامك ان شاء الله يا ربي. dédicace الياس، الله يعلي مقامه ويحفظه ويستره. ربي يحفظك. و dédicace جوكر، الله يحفظه ويستره ثاني. جوكر، وجد روحك الغدوه ان شاء الله راح تشوف les records، على بالي حتكرهوا، هذه كما تصرى لكاع الناس هكذا. صعب النمري، على بالي ضارب الدنيا في coup de pied، والله ما سامع، يشوف record ما يشوفش، peu importe هكذا العزيز. وخاوتي ما تنساوش، اللي ما راهش abonné هنا عند بن نمري دير له abonner de suite de suite. هنا capable تطلع له هنا 7 K، هنا وين راهي بلا دعم تطلع له 7 K، اللي هادو كاع يولوا abonnés عنده. ونصحكم تعاونوه. عاونوه ولا تقدروا تعاونوه. هاكو شفتوا الحالة تاعو، انسان انتيك فحشوش يحب يضحك يسترزق في التيك توك، راك فاهم كيف؟ ما يديمونديش الملاير. قال لك كي تجي، قال لك كل واحد ورده زوج ورادي وراح يزيد يبني تاني عش واحد اخر. ان شاء الله ربي. عش زاوش ورده تجيب ورده ونبنوا دار البنمري. يلا اشفع عليها ان شاء الله. بنمري ربي يحفظك خويا العزيز، تهلا في روحك حبيبي. يسلمك، الله يسترك ان شاء الله.